طوالي مو صامت. What's up YouTube? Welcome to my channel. أول فيديو إن شاء الله تستمتعوا فيه. My name is سلام اليحيى، وراح أسوي فيديو اليوم عن كم نقطة ساعدتني أنا شخصيا إني أتحسن في تصويري، وراح أشاركها وياكم إن شاء الله تستفيدوا وترتقوا بتصويركم. Let's get started. But first, coffee. Okay, so النقطة الأولى، اتعلم أساسيات التكوين وطبقها باستمرار. من أول الأشياء اللي لازم تتعلمها لما تبدأ تتعلم التصوير إنك تتعلم كيف تكون الصورة وكيف تحط السبجكت أو الإليمنت في الصورة بطريقة إنها تساعد المشاهد. لما المشاهد يشوف الصورة عينه راح تلعب في الصورة بطريقة مريحة إنه يقدر إنه يكون قصة، أو إنك أنت كمصور تقدر تخلي المشاهد إنه تتحرك عينه في الصورة بطريقة معينة بحيث انك تقدر توصل القصة اللي انت شفتها وقت التصوير. تعلموا هذه القواعد، طبقوها باستمرار. ما تقدر انك تقول خلاص اعرفها ما يحتاج اطبقها، بس تعلمها ودائما طبقها. Rule number 2، الاقتطاع او الكروب. دائما crop your pictures. في البوست بروسيسنج في اللايت روم او الفوتوشوب، الاقتطاع راح يساعدك انك تطبق الرولز حق الكومبوزيشن. انت لما تقتطع هذه الصورة تقدر تسوي الاينمنت حق الخطوط اللي في الصورة وتحطها في المكان المناسب. والاقتطاع لا تخليه انه لا تحدد مخك في الاقتطاع. يعني بعض الصور راح تكون اجمل للمشاهد بانها تكون ريشو 1:1 او انه مربع، او انه 4:3 او انه 6:4. فيعتمد على الصورة انت وكيف تبغى تكون الصورة. فلا تخاف اصلا انك تصور صورة تكون باللاندسكيب، تسوي لها اقتطاع وتكون بالبورتريت مود. يعني اقتطع الصورة، ما راح تخسر واجد ريزولوشن، واغلبنا اصلا ما راح يطبع الصورة. فحتى لو خسرت من الريزولوشن تظل الصورة فيها الدقة كفاية ان المشاهد يقدر يشوفها، وان تظل بالكواليتي اللي انت تحتاجها. طبعا هذا يجيبني للنقطة الثالثة. النقطة الثالثة انك وانت تصور لا تخلي الكومبوزيشنال رولز تسوي لك constraints او تحدد ابداعك في الصورة. still be creative. يعني احيانا كثير وانت تصور تشوف شيء حلو، بس الرولز لما انت دائما تفكر بالكومبوزيشن رولز يمكن يروح الابداع عنك. فدائما وانت تصور خلي الرولز في بالك، بس وانت تصور لا تخليها تحدد تصويرك. انك انساها عادي. break the rules, make your own rules. عشان انك في البوست بروسيسنج لما تسوي cropping for example تقدر انك تطبق الرولز مرة ثانية. النقطة اللي بعدها والنقطة نمبر 4، طبق أكثر من رول واحدة. أنت لما تطبق أكثر من رول بطريقة أنك تسوي تكوين أعقد أو more complex، بس إنه يعطي يعني تكون الصورة غنية أكثر بالمتعة، تكون أكثر متعة إنك تشاهدها. بما إنه لو تطبق رول واحدة still راح تكون جميلة في المشاهدة، أجمل من إنك ما تطبق رولز أصلاً. وطبعاً يعتمد على الصورة، بس في النهاية انت كمصور راح تقدر توصل القصة للمشاهد انه هو يقدر يطلع القصة من عنده، بس انت ساعدته عن طريق هذه الرولز انه يكون قصة، او انه يحس باحساس يمكن انت ما حسيته لكن حسيت بشيء اخر. ما يهم، كفنان انت وصلت صورتك. اذا المشاهد قدر انه يشوف صورتك وانه يتواصل مع الصورة او الفن اللي انت كونته بطريقة ايا كانت، فأنت وصلت رسالتك كمصور. حسيت قاعد تسولف واجد وبسرعة. إيه، النقطة اللي بعدها، استخدم الإضاءة أو الإضاءة والظلال في صورتك بحيث إنك تساعدك بإنك يا أما إنك تركز عين المشاهد على الحاجة اللي تبغى يركز عليها، أو إنه تغضي النظر عن العيوب أو الديتيلز اللي مو مهمة في الصورة. أنا أستخدمها كثير في صوري. بعض الديتيلز أنا بالنسبة لي أنا ما أبغى المشاهد يشوفها، أو إنها ما أشوفها تزيد للتكوين الصورة، فراح أظللها، راح أغمقها، راح أخليها كلها ظلال في هذه المنطقة المعينة، بحيث لأنها ما تخدمني كتكوين في الصورة، بل إن إذا ظللتها أنت راح تخدمك أكثر بإن تكون مثلا leading lines، أو وش يسموها بالعربي leading lines؟
ما ادري وش يسموا leading lines بالعربي، بس ان استخدم الظلال والاضاءة انه تساعدك في الصورة. انا من ستايل في التصوير دائما احب انه يكون في ضوء مقابل للكاميرا، بحيث انه يكون almost like a backlight، ويعطي ظلال، يعطي ظل مقابل للكاميرا. شيء يعني يعطي الصورة طابع مودي اذا تقدر تسميه، يعطيها مود معين في التصوير انا احبه مرة. anyways ان شاء الله عجبكم الفيديو. قاعد اقرقر واجد، احس اقرقر بسرعة، ما انا متعود للحين الكاميرا. اذا الكونتنت اوكي لايك سبسكرايب. اذا في شيء ما عجبكم حطوا كومنت، share it with people. اذا تبغوا اسوي فيديو المرة الجاية عن شيء معين اعطوني خبر. ما عجبكم الفيديو، اذا عجبك حياك وشكرا، وحي العرندس سمدح لقصح كلها. كان معاكم سلام ليحيى، تورونتو بوم بقلات، بيس.